السعال الليلي، السعال الليلي أكثر شكوى مرضية مقلقة لراحة المريض في الوقت الحالي. أهم أسباب السعال الليلي هي الالتهابات الفيروسية والبكتيرية المنتشرة في الوقت الحالي التي تسبب جفاف وتهيج في الأغشية المخاطية للحلق والبلعوم وبالتالي تحرض السعال. السبب الثاني هو وجود مرض الربو. مرض الربو هو تضيق في المجرى التنفسي وخصوصا عند الأطفال، ويترافق بوجود صوت أزيز أو صوت صفير أثناء الزفير مع ضيق في التنفس. السبب الثالث التهاب الجيوب الأنفية الحادة والمزمنة، ومن أهم الأسباب الأخرى هي وجود التنقيط الأنفي بسبب سيلان الأنف واحتقان الأنف، وخصوصا إذا كان المريض بيشعر أثناء السعال بوجود كتلة غريبة في الحلق أو البلعوم. ومن أهم الأسباب أيضا هي الارتجاع المريئي المعدي خصوصا عند المرضى البدينين أو عند النوم على البطن. ما الذي أستطيع فعله منزليا للتخلص من هذا السعال المقلق؟ في البداية شرب كميات كافية من الماء لترطيب الحلق والبلعوم، شرب السوائل الدافئة، العسل من العوامل المهدئة والمرطبة للحلق، تعديل وضعية النوم برفع الرأس بوسادتين لمنع التنقيط الأنفي، ممكن الاستعانة بأجهزة التبخير لحل البلغم الموجود في الشعب الهوائية وخصوصا عند الأطفال، الامتناع والابتعاد عن المحسسات مثل الأتربة، الغبار، الدخان، الفحم، البخور والحيوانات الأليفة. وأخيراً النظام الغذائي الصحي، لأنه بعض الأطعمة كالتوابل الحارة والمقليات بالزيت حتكون مواد محسسة للغشاء المخاطي في البلعوم والحنجرة ومحرضة لهذا السعال ليلاً. وأخيراً نصيحتي بمراجعة الطبيب في حال استمرار هذا العرض لمعرفة السبب، معالجته بشكل فعال، والاطمئنان على صحتك لأنه صحتك تستاهل.